احنا بنقول القضاء العالي وقلنا بلد الحضاره بلد خوص وخفرع منقره كل ما بحسنا يا عم نصب عليهم. احنا بنقول احلى مستشفى النهي العام بتهيني وبارك اجمل اوراق عريس اجمل اوراق عروسه. هيئه النهي العام تمام من صب عليه فرع القاهره والقطاميه كل مهندسنا بنصب عليك ابو محمد واللي عنده حمام 20 شهر. هنعيط مع بعض يلا يا نجم مصر نعيط مع بعض. احنا بنقول يا ريت بقى نقعد عرستنا كده وعرسنا ياخدوا نفسهم ونقول لقانا وكله بالحب نبقى اخوات. انا بقول انا تكالي عليك يا رب يا مقسم الارزاق. كل يصلى عليك يا نبي بواج وراء. أنا بقول أنا تكالي عليك يا رب يا مقسم الأرزاق. قل لي صلى عليك يا نبي بوجه وراء. الصلاة عليك يا محمد بتوسع الأرزاق. أنا لما بنادي عليك يما أنا بشعر بحنية. ما لقيتش حنانك يما في الدنيا زي حنانك ليا. أنا لما بنادي عليك يما أنا بشعر بحنية. ما لقيتش حنانك يما زي حنانك ليا. أنا بقول يا حظه يا سعده يا هنال لأبوي يدعيله. أنا بقول يا صغير يا حظه يا سعده يا هنال لأبوي يدعيله. يرضى معانا مولاه يا عم احمد يا ابو قاسم يا عم عمرو ويرضى معانا وينور اناديله. احنا بنقول فرحة النهارده كل بيت ابو قاسم بالحب نبقى اخوات. احنا بنصب على جمهورية مصر العربية بلد الحضارة بلد خوف وخفرع ومنقرع. بنقول يا صغير الليلة اللي عاملها اللي زينا واللي نصبها واللي رسمها كل بيت ابو قاسم. احنا بنقول الليلة اللي عاملها اللي زينا واللي نصبها واللي رسمها كل بيت ابو قاسم. كفر ابو زهرة كفر الادب كفر الذوق كفر الاخلاق القلوبية القاهرة الصغرى بنصب عليكم. أنا بقول عويل وكلامه كتير. لعمره في يوم كان جدع يا خربوش ونكر معانا الجميل. عملنا له كل البدع يا شرقية يا بلدنا وبغدره ملوش مثيل. عويله جاي بشنطة وبيقولوا له يا بيه. كلامه كله أونطة يا أبو سمير وبيعبد معانا الجنين. عويل ومش مقتنع يعني ملوش لازمة. عامل علينا جدع يا شرقية يا قلوبية وبره زي الجزمة. بقول يا عم احمد يا ابو عماد يا عم عمرو اللي منك منك لا تفرح عند يجيلك ولا تزعل اللي يروح منك. بالحب نبقى اخوات يا بنت عامل كبير
يا اللي انت عامل كبير عامل كبير على ايه عامل كبير على ايه عامل كبير على ايه وز اللي عزك يا خربوش وز اللي خصك وشوف انت جاي جاي من ايه جاي من ايه جاي من ايه جاي من ايه انا بقول يا صغير يا لسه عامل كبير قول لي عامل كبير على ايه وز اللي عزك يا خربوش وز اللي خصك وشوف انت جاي جاي من ايه انت جاي من اللطفه يا ابو سمين اللي فيك تضربك ليه اذا كنت غاوي الجمال والانتكه والبرتكه روح على القبر وطل عليه وطل عليه وطل عليه وطل عليه انا لما تقبيه لحالي يا دفره بالزهره روح تطل عليه في كفلو يا شرقية كانوا بيقولوا لي يا سعادة البيت قلت لما كان هو غالي حمل بماله ايه جابوا له كتير من دوا يا خربوش واحتاروا يا عينه فيه حبل الحياة انقطع وراح سعادة سعادة البيت يا واد يا بيت سعادة البيت سعادة البيت يا واد يا بيت يا حلو يا بيه قلت لما كان هو غالي يا ابو حنين عمل بماله ايه جابوا له كتير من دوا يا صاحبي احتاروا يا حلو فيه حبل الحياه انقطع يا شرقيه يا قلوبيه وراح سعاده البيه قلت لما كان هو غالي عمل بماله ايه اسمع كلام الريس هاني خربوش وصر عليه وابوك برضه لازم تحبه واوعى تقسى عليه اوعى تقسى عليه اوعى تقسى عليه اوعى تقسى عليه لان بنسألهم بكره الابن يكبر ويقسى عليه ويقسى عليه ويقسى عليه ويقسى عليه ويقسى عليه عشان تاني تاني وانا اقول لك